كنطالب في جلاله الملك، انا كنطالب في جلاله الملك. انا عندي وليداتي دركا غادي يجيو من المدرسه، ملي غادي تجيبهم انت من المدرسة اش غنقول ليها؟ فين غنديها؟ شوف اسيدي، انا يا 14 عام ولا شحال وانا ساكنة هنا، يعني شاريه شحال وساكنه هنايا، واليوم في الصباح انا ناعسه هكايا حتى وقفوا عليا. ملي وقفوا عليا 14 عام ولا شحال وانا ساكنة هنا، يعني شاريه شحال وساكنه هنايا، واليوم في الصباح انا ناعسه هكايا حتى وقفوا عليا. ملي وقفوا عليا جا المخزن، جا كلشي، القايد كلشي، الروينه حيدوا لي هادشي. ما انت شوفي في الحالة ديالي كيفاش هي دايرة. انا كنطالب في جلاله الملك، انا كنطالب في جلاله الملك. انا عندي وليداتي دركا غادي يجيو من المدرسه، ملي غادي تجيبهم انت من المدرسة اش غنقول ليها؟ فين غنديها؟ انا ما عنديش فين نمشي. انا كنقولوا لي ما تبنيش، كنقول دابا دير ربي تاويل ديال الخير، وجيت درت غير بريكه هنايا، ما جاو طيحوا عليا، طيحوا على وليداتي. اسيدنا هادشي راه بزاف علينا، فين غادي نمشي انا وليداتي؟ انتم دايرين عليا، قال لك كانت عندي شي حاجة ولا سميتو ما تخليونيش تردوني عدموني. انا كي غندير لهادشي؟ كي غندير لهاد وليداتي؟ الوليدات هما باقيين صغار. بنتي دركا ملي غتجي من المدرسة شنو الشيء اللي غنعطيها؟ اش غنقول ليها؟ اش غنقول ليها؟ كي غنقول شوف انت غريسات، انت غريسات، انا عانيت معاهم حتى الشجرة ولات قداش وجاو. ياك كيقول لك خليفة الله في ارضه، فين هو خليفة الله في ارضه؟ فين هو اللي غادي يشوف لينا حقنا؟ راه حنا كنضيعوا واحد الضيعة خايبة هنايا، راه لا حول ولا قوة الا بالله. انت شوف شحال وانا كنعاني معاهم، شحال وانا كنعاني، وربي رحمنا بهذا الشيء وتونست انا وهاد التفجيرات حتى جاو كلشي نتفو. شو الحالة كي داروا لها؟ شوف نشردوني انا شو حالتي كي داروا لها؟ شو حالتي كي داروا لها؟ انا درك ولادي ملي غاديين يجيو، شو وليداتي، شوف الحالة كي داروا ملي جاو ليا على الصباح. كون علموني ولا قالوا لي على الاقل نكون انا داير. انا باقا ناعسه تبداو كيهدموا فوق من راسي، تبداو كيهدموا فوق من راسي، حتى جا المخزن وجا كلشي بداو كيهدموا في راسي، وانا فين غادا نمشي؟ انا ما عنديش نمشي. انا سيدنا هادشي راه بزاف علينا سيدنا، هادشي راه بزاف، انا ما قدرتش. انا كل نهار تيجيو عندي، كل نهار تيجيو عندي، كل نهار تيجيو عندي، واليوم ها انت جاو خلاو لا تكبرت. انا ما بانياش، ما دايرة حتى شي حاجة. وشوف الحالة اليوم داروا ليا، شوف الحالة اليوم داروا. انا في الوالدية ساكنة مع 12 عام هادي، واليوم كني انا ناعسه انا ووليداتي، حتى جاو عندي هنايا ما عرفتش، عاد لقيت المخزن ولقيت المرود القايد كلشي حتى كيحيدوا مني. انا لقيت النص ديال هاد الشجر حيد، النص ديال هاد الشجر حيد، كنسمع طق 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 تنط. مني انا بحال كنخرج في المرود وفي ال gendarmes حابسيني في الباب، حابسيني في الباب عريانه، ما بقيت عارفه شنو ولاو كيقول لي لبسي لبسي، اش كاينه ساعده القيد، راه غادي نحيدوا لك هادشي. علاش غتحيدوا لي هادشي؟ وفين غادا نمشي انا؟ وعلاش غتحيدوا لي هادشي؟ وشنو الشيء اللي فين غنمشي انا؟ ما عندي وليداتي، انا درك وليداتي قسما بالله غادي ملي غيجيو من المدرسة اش غنقول لهم؟ والله ما في راسهم هادشي. غادي يجيو من المدرسة، ملي غادي يجيو من المدرسة اش غنقول لهم؟ غيجيو غيلقاو هاد البيت اللي حنا كنا دايرينو ركبوا لينا وزادوا خلونا. فين غنمشي انا وهاد الولاد؟ وسيدنا انا في عرضك سيدنا، وسيدنا تدخل الله يرحم لك الوالدين سيدنا، راني ما عنديش فين نمشي سيدنا، راني ما عنديش. هاد الناس راه ما طغاو عليا وطغاو عليا وطغيه خايبة. كي غندير درك انايا؟ كي غندير انا؟ ساعات لقيت كيجيو كيقول لي الامر جاي من الفوق، ومن الفوق هادشي كي غندير ليه؟ فين غنديه؟ فين غنديه؟ وانا ما عنديش فين نمشي. انا درك بنتي غادا تجي من المدرسة، ولدي غيجي قسما بالله ما في راسهم شي حاجة، وانا حالتي شردوني. انا راه غنبقى هنايا، واش غنمشي نموت نحرق ونحرق ولادي؟ كي غندير في راسي؟ كي غندير في راسي؟ راه ولادي راه حالتي، انتم تشوفوا في الحالة كي دايرة، انتم تشوفوا في حويجاتك. شوفوا هاد الوليد قسما بالله يعني غادي في الطبيب كيسانو في الطبيب، ما كيمشيش برجيلاته، ما كيمشيش برجيلاته، وكنعاني معاه وكنمشي للطبيب وكنجي. وانا درت هاد البريريكه هنايا كيقولوا لي ما تبنيش، كنقول واخا القانون قال لنا ما تبنيوش حتى يديروا لينا حل، بقاو سيروا تيديروا لكم حل، واليوم تجاو ليا بالحل هدموني. فين غنمشي؟ واسع وجلالة الملك وسيدنا راه حنا ولادك، شوف كدير لينا كي غندير انا. والمسؤولين على العالم ما تدخلوا شوفوا ليا، انا مزاوقه فيكم، انا راه غنبقى هنايا حتى تديروا لي شي حل. راني جدي لا جد الله، راه ما عندي لا حنين ولا رحيم ولا كريم. كي غندير هاد الحالة؟ فين غنبقى انا دركا؟ انا تشردت، انا تشردت بحال تشردت، كلشي هدموه ليا، كلشي حيدوه ليا، حويجاتي لاحوهم ليا. كي غندير؟ انا دخلت عليكم بوجه الله وسيدنا، انا كناجدك ومنير رشيد ومنير حسن، العرب منير حسن لما تشوف فيا، العرب منير حسن لما تشوف فينا الوجه، لا راه ما عنديش فين غنمشي، راه ما عنديش شي حاجة فين غنمشي. العرب جلاله الملك لما تدخل في هذا الامر، انا كنتسناك، انا بحال دركا كنتسناك، كنتسنى الرحمة ديالك. انا مزاوقه فيك، انا مزاوقه فيك جلاله الملك، انا مزاوقه فيك. عافاك جلاله الملك الا ما تدخل ليا، راني ما عنديش فين نمشي، راني ما عنديش، راه الله اللي غالب، راه ما كاينش. انا حقا عندي هاد البراكه انا عايشه فيها دركا، ها هما الجيران عندي، ها هما شحال وانا ساكنة هنايا، هما الناس حدايا، كلشي ها هما حدايا. اش معنى؟ علاش انا اختاريت؟ صبحوا لي كاع الصباح، صبحوا لي كيشردوا فيا، يلاحوا لي في حويجاتي. ها هما فينا، هما الاخر قسما بالله انت تعالى، ها هما فينا، هما باركين، قردوا عليا داكشي كلشي، هودوا لي على حويجاتي وهودوا لي على كلشي، ما كاينه طق طق طق، ما هضروش. ما كي غندير؟ ما كاينش عندي فين نمشي، انا ما عنديش، انا عندي هاد البلايصه هي اللي كاينه، ما عنديش فين نمشي. انا غنبقى هنايا تا سيدني يدير ليا شي حل، انا غنبقى هنايا وغنبقى ليل ونهار. نقول لك لا راه عشوائي، لا انا غنحيدوا العشوائي، وهم الناس كاع ساكنة في العشوائي، الدنيا كاملة شمعنا، انا فين غنمشي؟ اشنو الشيء اللي شافوا عندي ولقاو عندي في الورث، لقاو عندي شي حاجة في الورث ولقاو انا كنملك شي حاجة، يدوني يسدوا عليا ويدوا لي ولادي الخيرية. انه هادشي راه ماشي معقول. كي غنديروا تنعيشوا حنايا في بلادنا وكنتحقروا، راه حشومه، راه حشومه، راه حنا في بلادنا وكنتحقروا. انت كتشوف الحالة كي دايرة، اش غيقولوا لي؟ كيفاش؟ واش انا جيت هنايا بركت هنا وعانيت مع هاد الشجرات وعانيت مع هاد الحالة 12 عام ولا شحال وانا ساكنة هنايا، وفي الاخر يجيو يهدموا ليا، كيقولوا لنا تسناو ما تبنيوش، تديروا حل، تسناو ما تبنيوش. ما خلونا بنينا، خلونا، هما دابا جاو هدموا لي على فوق راسي وخلوني في الزنقة، ما عنديش، الغالب الله. انا هنايا غنبقى، انا كنترجاك مولاي الحسن، انا كنترجاك جلاله الملك، انا مزاوقه فيك جلاله الملك، انا مزاوقه فيك، الا ما رحمني وارحم وليداتي راني لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. كنطلب من سعادة الملك والمسؤولين، الله يرحم لكم الوالدين، اختي ما عندها فين تسكن، اختي شوفوا الحالة ديال اختي تشردت، اختي ما عندها فين تسكن، ما عندهاش يعني اللي شي بلاصة غتستقر فيها من غير من هادشي. عندها دري مريض كدي تسواني لي في الدار بيضاء، ونوبه كتمشي نوبه كطلب مالي الكيران كيدوها، ما عندهاش باش غتقول راه عندها شي دار ولا عندها شي حاجة، راه ما عندهاش، اختي ما عندهاش فين تسكن، اختي دمرت لها الحياة ديالها، دركا ما بقى عندها حياة، الشجيرات كلشي نتفوم ليها، الشجر نتفوم ليها، شردوها. اختي باقا ناعسه مع راجلها في الفراش وجاونا وقدام من الفراش، ما عطيناش باش امر من اللي هي خاصها يعلموها باللي هي راه غدير. اختي ناعسه مع راجلها في الفراش، تلقات المنطقة تطبقت عليها، المخزن شي ليها بالله خاصك تخوي، ما علموهاش، كون علموها كل كانت فين تمشي. دمرت لها الحياة ديالي اختها، ما عنديش فين تسكن، مرا هو راجلها راه عنده مرا اخرى راه باركه في الدار، عندو عدويره ما عندوش شي حاجة، وباركه مع امو، يعني باش غيقولوا راه راجلها غيجي يديها، راجلها بارك مع امو، ملي ماتت امو خلات ليه جوج بيوت ساكن فيهم، ساكنة في عالمره، راه عندهم ولاد اخرين، اختي ما عندهاش فين تسكن. الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم، الا ما شوفوا اختي من حالها راه ما عندهاش فين تسكن، راه دي هادشي راه جاية، راه ماشي جاتو تسولات على هادشي ولا شناهو، راه شاريه وما عندهاش فين تمشي. الله يجازيكم بخير، كنطلبوا من جلاله الملك تلفت في اختي راه ما عندهاش فين تسكن. الله يجازيك بخير، اختي راه ناعسه مع راجلها، ناعسه في الفراش وما جاوش علموها، وكيقول لها حنا عالمينك، ولكن راه حتى شي حاجة، حتى شي ارسال ما جا لاختي وعلمها. الله يرحم لكم الوالدين.